رئيس جمعية أفق للمقاولة والتنمية. نحن الآن في مدينة ورزازات وفي مشروعها الرائد والهائل على المستوى العالمي، ألا وهو نور ورزازات. كما كتشوفوا مورانا المشروع ديال نور واحد ورزازات، وهو مشروع المرايا العاكسة اللي تتخزن الطاقة ديالها في هاد الخزانات اللي كنشوفوا حدانا هنايا. هاد الخزانات اللي هي خزانات الملح الدائب اللي كيخزن الطاقة الكهربائية لمدة 3 ساعات. هناك كما كتشوفوا في هذه الواجهة، كما كتشوفوا في الواجهة الأخرى، مشروع نور جوج ونور، كما كنشوفوا هنا مشروع نور جوج ونور 3 ونور 4 اللي عطى الانطلاقة ديالو مؤخرا جلالة الملك محمد السادس نصر الله. كذلك اليوم رافقتنا مجموعة من الطلبة والطالبات والباحثين، طبعا من طرف الأساتذة ديالهم والدكاترة اللي كيأطروهم في كليات المتعددة التخصصات هنا بالمؤسسات. كذلك مشكورين أعضاء المجلس البلدي، على رأسهم السيد رئيس المجلس البلدي والسيد رئيس المجلس الإقليمي لمدينة ورزازات. هذه المدينة اللي صراحة كتعيش واحد ثورة يعني على مستوى البنيات التحتية، وكذلك هي مدينة السينما بامتياز، وكذلك مدينة المشروع الهائل نور ورزازات. العربي الراي من ورزازات.